صباح الخير، عسلامتكم. أنا الدكتور رمزي العلني، دكتور فارماسيان برانسيبال دو لا سانتي، باحث في العلوم الصيدلية والعلوم الطبية، وشغوف بهذا العالم الصيدلة، لا فارماسي et spécialement en Tunisie. أحب نتوجه لكم يا أصدقائي الصيادلة، الطلبة والدكاترة اللي تخدموا في هذا العالم الرائع، لا فارماسي. أي توا nous sommes en juillet، amusez-vous، فرهدوا على رواحكم، مشيوا للبحر. انتوما يا أبناء الصيادلة لافونير دو لا بروفيسيون فارماسيوتيك. بعد الانتخابات نتاع 20 ماي 2017 اللي تكون فيها مجلس وهيئة جديدة للصيادلة، نتمنى لها أنها تكون جدية وموفقة في الإحاطة بشؤون القطاع. اليوم قطاع الصيدلة قطاع صار مهدد من الداخل ومن الخارج. نعم، القطاعات الأخرى الحرة تهدد مهنتنا، وهذا بشهادة الخبراء والعارفين والنقابيين من مهنة الصيدلة شخصيا. أنا نتفكر قبل انتخابات 20 ماي 2017 عرضني صيدلي أوفيسينال قديم عنده أكثر من 30 سنة يخدم، قال لي انتهت حياتنا وانتهت مهنتنا ودمرت. كانوا وقتها كما تعرفوا الصيادلة القدماء خايفين أنه تتزلزل ويتزعزع صفوف المهنة وقوانين المهنة. كانوا كما تعرفوا هناك خوف من الشباب الصيادلة العاطلين، وهذا شيء مشروع. لكن اليوم بعد ما تمت الانتخابات بسلام وجانا مجلس جديد، وانا صديقي رئيس الهيئة الشاذ الفندري، أنا نعرفه من اللي كنا طلبة، هو قبلي بدفعة، قبلي ببروموسيون. الشاذ الفندري وقت اللي تمت الانتخابات أنا كلمته واتصلت بيه وقلت له بربي يا شاذلي رشح روحك باش تولي رئيس الهيئة، وبحمد الله وتسهيل من عند ربي من غدوة نقرأ في الفيسبوك اللي هو ولا رئيس هيئة الصيادلة، رئيس العمادة، وزدت هنيته وباركت له وهو شكرني. اليوم يا أبنائي يزينا مك الاندفاعات وكالحماس المدمر، باهي الحماس وباهي الاندفاع وباهي الطاقة الشبابية الخلاقة. اليوم أنا نحب نقول لكم اللي عندي أكثر من 14 سنة وأنا أمتهن ونخدم في القطاع. أنا بديت نخدم في الصيدلة قبل حتى ما ناخذ الدبلوم تاعي. أنا نورمالمون مون ديبلوم كان اون 2001 ولا اون 2002 او ماكس، لكن قعدت نحضر في التيز دكتوراه نتاعي اللي شدتني وقت. قطاع الصيدلة قطاع حساس جدا. أنا في عالم الصيدلة باش تعرفوا منذ 1994 وأنا أتابع هذا الميدان الرائع والممتع. أنا باش نقدر لكم نفسي، أنا صيدلي للصحة العمومية، فارماسيان برانسيبال، لكن أغار على المهنة بجميع قطاعاتها. ونحب هنا نحط ملاحظة هامة. en 2010 عملت étude دراسة le projet d'une industrie pharmaceutique، lancer un projet d'une industrie pharmaceutique pharma assistance، والبروجي اللي خدمت عليه وطورته ولا ان ريزو، لو ريزو فارما اسيستونس، واتصلت بوكالة النهوض بالصناعة، واتصلت بالبنك بي اف بي ام او. البنك بي اف بي ام او تشجع على ان تيل بروجي وتمشي معاك حتى تدفع معاك اكثر من 60% من التكلفة. هذوما امور الطلبة ما يعرفوهمش. يلزمنا نحن الكبار لي سينيور اللي فوتنا 42 سنة من العمر نمشيو للطلبة في الكلية واللي جون فارماسيان ونعطيهم الخيوط مع لي بروموتور اللي عندهم الفلوس، الناس اللي تحب تخدم
باش ينشئوا مصانع. Un tel projet Pharma Assistance avait un coût de 16 millions de dinars وقتها. اليوم هذا في 2010 بعد الثورة بعد ما طاح الدينار لو كو ولا ما أقلش من 32 مليون دو دينار 32 مليون دو دينار. معناتها علاش؟ خاطر حابين نصنعوا لي برودوي ستيريل لي برودوي دو لو سوليتي دو رومبليساج الرنجير وكل سوليتي جلوكوزي ولا ناسييل هذوك اللي في الفارماكوبي سون تري كونو وعندهم نظام معين تاع خدمه. خدمت انا لو بروجي وتقدمت فيه وعملت دي كونتاكت، لكن في مرحله معينه وقفت. علاش وقفت؟ على التكلفه. يعني انا من 16 مليار ولازم نطالب ب 32 مليار. وقت راوتم الاوضاع كيفاش في البلاد مش مشكل سا بو اتوندر وعندي الوقت. لو ميساج حبيت نوصله لكم من فارما اسيستونس هي دايور سي اون باج فيسبوك فارما اسيستونس سي اون باج سيونتيفيك فارماسيوتيك فارما اسيستونس. ادخلوا لها فيها تو تقريبا 1500 مشارك شاركوا فيها ومرحبا بكم. تو نقدمها لكم بلا باج فارما اسيستونس. انا حبيت نقول لكم يا ابناء الطلبه واللي في لو جون فارماسيان ان لو سيكتور اوفيسينال إلي فريمون ساتوري. هذه هي حقيقه. في فرنسا لو سيكتور اوفيسينال إلي ساتوري لين ولاو دي فارماسي يسكروا. هذا واقع. تو في فرنسا فما ان فينومين اسمه لي زيبر فارماسي الكبار برشا. كي تبدا فارماسي كبيره تعمل جروند سيرفاس على مساحه كبيره وتلتهم لي بوتيت فارماسي. دونك المستقبل اليوم في تونس هو الصناعات الصيدليه. نعم اليوم نقول لكم يا طلبه يا جون فارماسيان تشبثوا بالاندستري فارماسيوتيك هي الحل. تعرف كيف يتلموا 30 فارماسيان يقعدوا مع بعضهم افيك دي مع مقاولين مع ناس عندهم الفلوس مع مهندسين مع ديزانجينيور ويقعدوا ويعملوا خلية عمل وبو دو 3 ans تكون عندهم لور بروبر اندستري. ثم مناطق في الجمهورية التونسية مناطق صناعية الدولة تشجع فيها على الانتصاب بالدينار الرمزي. معناتها كي عندك ان بروجي نتاع مصنع صناعي ناجح صديق البيئة تاخو الأرض نتاعو بالدينار الرمزي. هو مناطق كما في زغوان كما في عديد المناطق في الجمهورية التونسية خاصة المناطق الداخلية مناطق مهيئة للصناعة. دونك لاندستري فارماسيوتيك سي لا سوليسيون ايديال. وهنا ملاحظة عام 2009 الرئيس بن علي صحح التزام في مجلس وزاري مضيق كونسي مينستيريال ريستران لم فيه مسؤولين في قطاع الدواء منهم لا ديريكسيون دو لا فارماسي اي دو ميديكامون مسيو كمال يدير. وخذاو الرئيس بن علي قرار وقتها انه الطاقه الانتاجيه للادويه في تونس من 2009 الى 2015 تتضاعف fois 5. Le potentiel de fabrication de médicaments se multiplie par 5. لكن جات الثورة في 2011 والأراضي اللي خذوها والمشروع حبوا يعملوه تعرقل وتبعثر في لهب الرياح. لكن ما ضاع شيء. علاش ما ضاع شيء؟ لأن الأدمغة التونسية والكفاءات العلمية الصيدلية التونسية موجودة ومتوفرة. Donc, l'avenir, c'est l'industrie pharmaceutique. أنا عندي أصدقاء قرأوا معايا في الصيدلة وتبعوا لا سيكسيون اندستريال. اليوم تبارك الله عليهم فيهم شكون يقري في الكلية مسيو كمال خلف الله. وسي كمال خلف الله توكيا عضو في هيئة الصيادلة في العمادة لو كونساي ناسيونال دو لوردر دي فارماسيان. مسيو كمال خلف الله كان ولد جروبي دون لو جروب 4 كان عنده الطموح وهو تبع الثنية نتاعو وانا تبعت الثنية نتاعي.
Donc, l'avenir, c'est l'industrie pharmaceutique. الأوفيسين تقعد مهمة وعندها قيمتها والناس الكل نحبوها ونشجعوها. نشجعوها بطريقة أخرى. مثلا قانون لاسيستون اون فارماسي. لاسيستون اون فارماسي يلزمنا نطلبوا ونتعاونوا مع العماد الحالية ومع وزارة الصحة أن نضعوا ان ستاتيو بور لو فارماسيان اسيستون. لو فارماسيان اسيستون يلزمو يكون يعيش عيش كريم، ينجم يتزوج، ينجم يمتلك سيارة، ينجم يعمل بيت، ينجم الميتير دو فارماسيان اسيستون يكون ان ميتير دافونير. aussi le métier de pharmacien gérant. راهو فما فرق بين لو فارماسيان جيرون et le pharmacien assistant. كل واحد عنده مسؤوليته. هذول نضبطوهم في قوانين، في نصوص تشريعية قانونية dans des textes. وهكا الفارماسيان دوفيسين لا كاليتي دو سيرفيس تتحسن وتتطور. أنا شخصيا نعرف دي فارماسي منظمين، نعرف دي فارماسيان منظمين عندهم دي فارماسيان اسيستون وقاعدين يعطيو فيهم في دي ريمونيراسيون اديكوات، يعطيو مستحقات مالية محترمة وطيبة وعلاقة إنسانية فك المؤسسة ذيك، فك الانتربريز فارماسيوتيك لوفيسين. دونك فكروا في تطور المهنة، تطور القطاع. ابعدوا عن المشاحنات وكل غش وكل لا وانا نحب وذاك ما يحبش. لا لا، ça n'a pas de sens. الحوار، التعقل والحوار. وراهو أنا نقول لكم وعلى مسؤوليتي العلمية والقانونية أنه إبداع الفارماسيان ممكن. أكثر من هكا نبعدوا على الفارماسي وعلى الميديكامون. فما d'autres secteurs où le pharmacien peut briller. Le pharmacien conseiller. Le pharmacien conseiller dans la société. Le pharmacien qui pratique la politique. وهنا فما دي فارماسيان دخلوا المجلس التأسيسي. المجلس التأسيسي اللي كتب الدستور فما اون فارماسيان تونسي من كلية الصيدلة كانت في المجلس التأسيسي وساهمت في كتابة الدستور. Le pharmacien qui conseille dans la société. Et aussi, et maintenant, je parle على مسؤوليتي du pharmacien coach المؤطر الاجتماعي. وأنا حصل لي الشرف أن عملت دي فورماسيون في الكوتشينج، في التدريب، في التأطير، وأسست 2 باج فيسبوك، كوتشينج فوريفر تونيزيا وسوبر كوتش دكتور رمزي العناني. Donc, les 2 pages, des pages Facebook, c'est pour le coaching, pour la prise en charge psychologique, pour l'encouragement, pour l'éducation de santé. C'est multivarié, c'est utile. Aussi, j'ai lancé ma page Docteur Ramzi Lanani qui est globale. اللي حبيت نحط فيها empreinte الأبناء الصغار اللي في الليسيات وفي المدارس وفي الجامعات. راهو le pharmacien c'est quelqu'un de très utile, c'est un pionnier, c'est une plaque tournante. Le pharmacien راكم انتم تمتهنوا في مهنة رائعة. تعلموا أن تحترموا علومكم، تعلموا أن تحترموا ذاتكم، تعلموا احترام بعضنا للبعض. راهو الفارماسي ان كور اوني. لي فارماسيان قطاع متوحد، قطاع رائع. انا نشكر صديقي العزيز توفيق بودن لما عمل لا باج اونتر فارماسيان. لا باج اونتر فارماسيان اليوم تجاوزت اكثر من 5000 مشارك. وسي توفيق بودن سو غران فارماسيان حرص انه لي زاديرون دو لا باج يكونوا دي فارماسيان مش متطفلين على المهنه. نشكر سي توفيق بودن اللي يخلي فارماسيان فيا فيسبوك يحكيوا ويتحاوروا ويتناقشوا. وتوا سي توفيق بودن على حد علمي عمل اون باج سبيسيفيك بور لي فارماسيان اوفيسيونو ومن حقهم
خاطر فما خصوصيات من حقهم يعملوا صفحة خاصة، خاطر فما مواضيع يتقنوها هما تري تكنيك مش مشكل. فما اوسي لا باج دو لا فارماسي اندستريال دي فارماسي اندستريال تونيزيان، فما لا باج دو سانديكا دي فارماسيان دو نوي، فما لا باج دي فارماسيان دي سانديكا دو لوفيسين دو تونيزي، كلهم دي باج تنجموا تدخلوا لهم وتشاركوا فيهم. وبالطبيعة notre fameuse page l'avenir de la profession pharmaceutique. نشكر le jeune homme le pionnier الفقي اللي خدم خدمة متاع غير على المهنة، يعني نزال الفقي ظهر لي اللي حب الخدمة وحب ينخرط باش يحسن ويطور، ونشكره ونشجعه ونقول له واصل. راهو في مرحلة معينة من العمر اللي وصل أنا أكثر من 42 سنة، راهو التغيير هو ضرورة، التجديد هو ضرورة للحياة، التغير نحو الأحسن والأفضل. لو فارماسيان اللي خذ الدبلوم دو فارماسيان أو دبلوم دو دكتور أو فارماسي بالأحرى من جامعة المنستير أو حتى من الجامعات الأجنبية بعد ليكيفالونس، من حقه يعيش عيش محترم. دونك يزينا ماك التنافس الهدام وكل الكوربوراتيزم كل الجماعة يجبدوا لبعضهم. أنا ما نحبش نحكي شنو صار في الانتخابات، ما نحبش نحكي وتوجعت كيف سمعت فما دي بوس خرجوا من سوسة وخرجوا من صفاقس قال لك ريزيرفي بور لي زوفيسيونو. لا، مش هذا لي فارماسيان. Le pharmacien, c'est un pharmacien, c'est un homme de science. مش تعمل لي بوس ريزيرفي aux officinaux ولا بوس ريزيرفي à X أو à tel. Non. رانا un corps commun unique. رانا كنا دي ديبلومي، كنا دي دكتور، كنا عندنا مستوى علمي رائع. هاي الصفحة متاع الانتخابات تاع 20 ماي تطويت أجامي. سي ما عادش تعاود هذيك. توا المستقبل، ولزمنا نخدموا اليد في اليد. وانا على ثقه انا كنت انتم الناس كلها في الصيف، حتى في شهر جويليا الناس كلها كانوا مرتاحين وبحر وديزوتيل، صح عليكم استمتعوا فرهدوا، من حق الناس كل باش تستمتع. لكن بعد كيف ينتهي موسم الصيف تجي موسم العمل والرجوع للجامعه والكليه للطلبه، وموسم الاجتهاد والجد والخدمة. يلزمنا نخموا بنظرة أفقية ما لا نهاية في تطوير لافونير دو لا بروفيسيون فارماسيوتيك مع بعضنا باحترام متبادل. نشكر جميع المدخلين اللي حبوا يطوروا المهنة في سبيل تطوير القدر متاع الصيدلي. راهو القطاعات الأخرى الإنسانية، القطاعات الغير صيدلية يغزرون بعين كبيرة، يراو مهنة الصيدلي مهنة رائعة، يلزمهم يقعدوا يحافظوا على النظرة الإيجابية، النظرة اللي فيها فخر واعتزاز، ونتواصلوا في أن لو فارماسيان راسه عالي، لو فارماسيان محترم، لو فارماسيان كوتش مدرب ومؤطر. شكرا. تحية مني الدكتور رمزي العناني، دكتور فارماسيان برانسيبال دو لا سونتي، باحث في العلوم النفسية، اكسبير اون كوتشنج، سوبر كوتش. شكرا من تونس.